كان الناس لما تروح تتعمد من يوحنا المعمدان مكتوبة كده، يقول وكانوا يأتون معتمدين منه معترفين بخطاياهم. فكان في شرط للمعمودية ان لازم يقر بخطيته قبل ما يتعمد، زي بالظبط يكون كل واحد له اب اعتراف كده قبل ما يتناول. فجه المسيح يتعمد، قال له ها، قال له ها ايه؟ قال له اعترف. فقال له اعترف بايه؟ قال له بخطيتك. قال له انا ماليش خطيه. قال له انت مالكش خطيه؟ ده انا اللي بعمد، عندي خطايا، اذا انا المحتاج ان اعتمد منك. انا مش جاي اتعمد معموديتي، ده انا اخذت الذي لكم لاعطيكم الذي لي. هو اخذ الذي لنا واعطانا الذي له. لذلك قال له اسمح الآن، لأنه هكذا يليق بنا أن نكمل كل بر. فاعتمد المسيح لكي يكمل البر. إيه البر اللي يكمله؟ أن يعطي الماء قوة. قوة إيه بقى؟ اللي هي الخطوة الأولى، الولادة الجديدة، الولادة من الماء والروح. فحينما نزل المسيح في الماء أعطى طريقا، شق طريق كما شق موسى طريق في البحر، وعبر في البحر بني إسرائيل، واعتمد كل بني إسرائيل لموسى في البحر والسحابة. هكذا المسيح شق نهر الأردن كطريق لمعمودية كل من يؤمن به أن يولد ميلادا جديدا من الماء والروح. خرج من الماء، فيما هو خارج من الماء حل عليه الروح القدس مستقرا عليه مثل حمامة. طب هو غريب عن الروح القدس؟ الروح القدس ده مش من ذات جوهر الابن، من ذات جوهر الابن، لكن هو ايه؟ اخذ الذي لنا. هذا الحلول كنا احنا محتاجينه، لان الروح القدس بعد الخطية الاولى فارق الجنس البشري، فارق ادم. لا يدين روحي بعد في الانسان، لانه تصور قلبه شرير منذ حدثته. الانسان شرير، فارقه روح الرب. طب نستعيد الروح القدس فينا ازاي تاني؟ يجي الابن الوحيد الذي من جوهر الاب يتحد بجسدنا ويجوز في المعمودية، يفتح طريق للميلاد الثاني. وكل من يولد ميلاد ثاني يغرس في الابن ويأخذ سكن الروح القدس، لأن المسيح خد هذا العربون في جسده، في بشريته. عشان كده لفظ الكتاب رائع، استقر عليه الروح القدس، مستقرا عليه. هنا استقرار بلا مفارقة. لذلك الإنسان المسيحي بعد الإيمان والمعمودية والميرون، حينما يأخذ سكن الروح القدس فيه، مهما يخطئ ما يتعمدش تاني، ما ندهنوش بالميرون تاني، لأن الروح القدس لا يفارق، لكن عنده معمودية تانية اللي هي التوبة والاعتراف.